السلام عليكم. الله يسعد مساكم. بخصوص حاب احكي في موضوع معين بخصوص الطفله نجمه الاسبوع يارا. اول شيء انا والد الطفله يارا، وبحابب احكي في الموضوع هذا بشيء بسيط يعني وباختصار. الفيديو اللي شفتوه تم تصويره لما جبت بنتي من المدرسه واحنا مروحين للبيت، وانا صورت الفيديو هذا ارسله لزوجتي اللي امها للبنت. والفيديو هذا ما قصد فيه انه ينتشر او انه يطلع، وللاسف زوجتي بعتته لجروب اهلها وتم تسريب هذا الفيديو كما اللي انتم شفتوه. اول شيء انا بعتذر عن الالفاظ اللي صارت بالمقطع اللي شفتوه، وانا يكون للعلم فقط يعني انه انا اب لطفل ولولدين وبنت، واولادي بفضل الله عز وجل متفوقين في المدارس. البنت من الاوائل على صفها، وحريصه كل الحرص انها تكون دائما في المقدمه. ثاني انا لما قصدت يعني اعتذر مره ثانيه واكرر اعتذاري على الالفاظ اللي تم تلفظها بالمقطع، انا لما قصدت انه احكي الكلمه هي مش بنفس المعنى اللي هي فيه. للاسف هذه الكلمه موجوده في مجتمعنا بشكل تدريجي، وانا ما قصدتها اني اني اتلفظ فيها في معناها الحقيقي. البنت يارا من اغلى الاولاد عندي، وانا بحبها حب كبير، والعلاقه بيني وبينها علاقه اخوه وصداقه. فلما البنت بتحكي لي اضع كف او ما، هي مش المقصود انه البنت زي ما تلفظ الاخوان قليله ادب او شوي من الوقاحه عندها، لا بالعكس. اول شيء احترم كل واحد تلفظ بتعليق رائع، انا بالنسبه لي مسامح كل انسان غلط فيي، مسامح كل انسان غلط فيي، وكل شخص ابدى اعجابه في المقطع له كل مني له مني كل الاحترام والتقدير. ولكن اكتشفت انه احنا شعب بحب المبالغه، وبنعطي الشغله اكبر من حجمها، ودخلوا فيها دكاتره نفسيين ونفسيين، والبنت اتدمرت، والبنت ابصر ايش، والبنت ما بعرف شو صار معها. الموضوع سهل، الموضوع ما كان مقصود منه انه البنت بتعرف انه ابوها بمزح، والبنت عارفه اني انا بمزح وبضحك معاه لانها هي متعوده على اسلوبي. انا بحابب اخليكم تسمعوا من البنت يارا شو حابه تحكي بالموضوع هذا. يارا بابا تعالي تعالي تفضل. انا كنت امزح لما كنت احكي يا بابا اقدع الكف، انتوا عم تفهمونا غلط. بابا انا بحبه كثير، فلا تفهمونا غلط، احنا متاسفين على الالفاظ اللي حكيناها بالفيديو. بابا اغلى انسان عندي بالحياه، انا بتوقع انكم انتوا تسامحونا على الفيديو. انا مسامحكم، وانا بحترم كل الناس اللي حبوني، وبحترم كل الناس اللي تلفظوا عادي، مش مشكله، انا مسامحكم دنيا واخره. كل الحب والاحترام لكم، والله يسعد مساكم، واسفين على الاطاله.